السلام عليكم. والله ماني عارف شو أقول لكم. يعني أقول لكم هالقصص هذه اللي تعور القلب، ولا أني يعني أشيل القصص اللي ممكن تأثر بالشخص. لكن بقول لكم نصيحة. في حكيم أول ما حكم القرية قاموا يجون الناس كلهم، كل واحد يتشكى له، يقول أنا عندي مشكلة، وهذا يقول أنا علي دين، وهذا اللي يقول أنا فيني مرض، وهذا اللي يقول عندي مشكلة مع زوجتي، وهذا اللي يقول لا عندي كذا وهذا. فكر شوي الحكيم، قال لهم راح أحل لكم كل مشاكلكم. استانسوا، قالوا الظاهر هذا اللي راح يحكمنا هو اللي يحل مشاكلنا كلها. قال لهم بس شوفوا، كل واحد يكتب لي شنو مشكلته ويحطها لي في الصندوق. حاط لهم صندوق، وكل واحد يكتب مشكلته بورقة ويحطها داخل. فعلا كل واحد كتب اللي عنده وحطه في الصندوق. اليوم الثاني اجتمع فيهم كلهم، قال لهم كل واحد ياخذ من الصندوق ورقة بدون ما يشوف، يغمض ياخذ الورقة اللي تطلع معاه ويتوكل على الله. استغربوا، قالوا ما في مشكلة، شوف نهايتها مع هذا. فعلا كل واحد خذ له ورقة، وقام كل واحد يقرأ مشاكل غيره. هني طبعا وصل لهم رسالة ان اذا انت عندك مشكلة، ترى في ناس عندها بلاوي، ممكن ان مشكلتك هذه اللي مسببت لك ازمة في حياتك، والقلق والخوف من المستقبل والمرض، يمكن ما تجي 1% من المشاكل اللي عند الناس، لكن انت ما تعلم فيها. فعلا هذول كل واحد قام ياخذ ورقة ويقراها، قام يقول يا رب لك الحمد ان مشكلتي مو مثل مشاكل الناس. فكلهم سبحان الله صار عندهم قناعة انه فعلا هو عايش بنعمة لكن مو حاس فيها. هذا بالضبط هدف القناة من هالقصص. لما تكون انت متضايق وتسمع القصص اللي فيها بلاوي، قول الحمد لله ان مو انت الشخص اللي ارتكب هالجريمة، ولا انت الشخص اللي كان ضحية هالجريمة، ولا الشخص هذا اللي ما عنده احساس، ولا الشخص اللي ارتكب فعلا ممكن يتعذب فيها في الدنيا، ولما يتوفى يروح عند رب العالمين يحاسب عليها. قصتنا اليوم والله اني لما قعدت احضرها اني حاشتني ضيقة صراحة، تضايقت والله العظيم. ولولا ان النهاية ما بردت كبدي والله ما قلت هالقصة، لانها قصة فعلا تعور القلب. اسمع السالفة. في 2006 احضرت طفلة جايبينها اهلها ودوها المستشفى في مكة. الطفلة متعرضة للكسور في الضلوع في الايد وفي اجزاء من جسمها. طبعا دخلوها المستشفى وكانت حالتها خطرة جدا. البنت يعني متعرضة لكسور ومضاعفات قوية جدا، لدرجة انها خلاص قامت تنازع الحياة. البنت استغربوا المستشفى، طاروا فيها غرفة العمليات ويحاولون فيها، وعندها نزيف داخلي وعندها ايش صاير؟ سألوا الأب اللي جايبها، قال لا طاحت من السلم. شلون من السلم؟ دخلوها غرفة العمليات ويحاولون فيها مني منك، لكن البنت توفت. طفلة اسمها غصون، عمرها 9 سنوات. بدأ التحقيق في الموضوع، شنو القصة وشلون طاحت ومن اللي يعني طيحها من السلم وكذا. الأب بدأ يلف ويدور بالكلام. قالوا وين أمها؟ أسألوا الأم شنو صار؟ قال والله طاحت البنت من السلم وهذا قضاء وقدر. استغربوا التحقيق ان الام مو متأثرة يعني. قالوا لها عندك اطفال ثانيين؟ قالت نعم عندي ولد واموره طيبة الحمد لله وما في شيء. قالوا لها ليش انت مش متأثرة؟ يعني في شيء غريب في الموضوع.
المستشفى حول جثة الطفلة للطب الشرعي، وكانت المفاجأة أن الطب الشرعي قال يبا البنت هذه متعرضة للضرب والكسور والحرق بمواد كيماوية لا إله إلا الله محمد رسول الله. شلون تقولون طايح من درج؟ بالتحقيق مع الأب والأم اكتشفوا أن هذه أصلا ما هي أمها. اسألوا أبوها أبو غصون يبا وين أمها؟ قال والله أنا مطلق أمها والبنت الحين صار لها تقريبا سنة عايشة معاي. هني عرفوا أن الموضوع فيه إنه، وخصوصا لما كذبت عليهم زوجة الأب قالت أنا أمها، إن في شيء مخبينه. ومع تقرير الطب الشرعي اللي أكد تعرض الطفلة غصون للضرب والحرق وآثار تقييد بالسلاسل، طبعا انتقلوا على طول رجال الأمن إلى المنزل فيلة الأب، ولا فعلا كان حاط لها غرفة وفيها حبال وسلاسل وفي بعض بقايا من مواد الكروليكس، عرفتوا هذا اللي يغسلون فيه اللي كان يحرقها فيه. حسبي الله ونعم الوكيل. يبا ليش؟ قال مو صحيح وكذا. قال ما في مشكلة. استدعوا أحد أقارب الأب اللي هو عم الطفلة غصون. السلام عليكم. وعليكم السلام. تعال يبا نبي نستفسر منك، أخوك هذا عنده بنت اسمها غصون. قال يا جماعة والله أنا تعبت وأنا راكض ورا هالقصة، أنا قدمت 3 شكاوي ورحت ما خليت جهة حكومية في الدولة إلا قدمت شك ضد أخوي وضد زوجته اللي قاعد يعذبون بنتهم غصون. أخوي هذا حاقد على طليقته ومن يومها مخلي زوجته تعذب بنته، مع أنه عنده ولد من هالزوجة الثانية عايش بنعيم. البنت غصون كانت تتعرض لأبشع أنواع التعذيب، لدرجة أن البنت كانت مكسورة إيدها وكان مقيدها بالسلاسل. فالبنت كانت تترجى أبوها، عمرها 9 سنوات، تترجى أبوها تقول له يبا الله يخليك شيل السلسلة من إيدي هذه المكسورة وحطها بإيدي الثانية. تبون لي شيء البيتشي؟ تبون لي بيتشي؟ جابوا الحارس هندي. الحارس كان يبكي على البنت، يسمع صراخها ليل ونهار، يقول إنها كانت تترجاني إني أساعدها، وهذا حارس هندي مال البيت. البنت غصون كانت تترجاه إنه يساعدها علشان يخلصها من العذاب. بنت عمرها 9 سنوات تفكر هالتفكير، كانت بجحيم. يا رب دخيلك. مالكم بالطويلة استمروا على تعذيب البنت. البنت ما عندها غير رب العالمين تناجيه، ما حد يفكها. إذا أنت ما ترحم عيالك، ما ترحم اخوانك، ما ترحم خواتك، من يرحمهم؟ تبي الغريب يرحمهم؟ إذا هذه غصون أبوها هو اللي يشجع زوجته الثانية إنها تعذبها ويدلع ولده الثاني اللي من زوجته، منو يرحمها؟ استدعوا أم غصون الطليقة، قالت أنا كنت متزوجة وحش قبل 10 سنوات، ولما حملت بغصون ما خلى وسيلة تعذيب إلا عذبني فيها. كان يطقني على بطني ويكب علي ماء الحار ويضربني، ما خلى طريقة. ولما ولدت وبنتي كانت في الابتدائي قام وطلقني وأخذ بنتي غصون مني، وأخذ بنتي بعد ما وصل عمرها تقريبا 8 سنوات، وقعدت عندها سنة وبعدين اكتشفت أن توفت أثر التعذيب. لكن والله أني أحب على خشم الحكم الشرعي في السعودية.
وترى حصلت عندنا نفس القصة، وتوفت بنت نتيجة التعذيب من أبوها وأمها، يعني ما هي زوجة أبوها، لا من أمها، وبعد ما عذبوه حطوه بالفريزر، وكلكم سامعين والقصة موجودة في اليوتيوب. كان الحكم على الأب بس 15 سنة والأم براءة، لكن الحكم هذا اللي يبرد الكبد. المحكمة يقول لك حكمت بوجود 5 قضاة بالقتل تعزيرا للأب الحقير هذا ولزوجته اللي أحقر، وتم تنفيذ الحكم في سنة 2008 وراحوا الله لا يرد أشكالهم. لكن المصيبة الناس تتعلم، بعدها بسنة طلعت بنت اسمها كلثوم، وكذلك في مكة. يا هذه كلثوم كذلك أبوها مطلق أمها وماخذ كلثوم عند زوجته الثانية، وتعذيب في البنت. الجيران يقولون إحنا نسمع صوت البنت هذه كلثوم يوميا صراخ وبكي وألم وشيء أقسم بالله العظيم لو إنه يعرفون هالناس الحقارة إن في شخص يعني يحفر بإيده ورجوله علشان بس يحصل على ولد ولا بنت. أقسم بالله أنا أعرف شخص عزيز والله لين وصل عمره تقريبا 67 سنة وهو يحاول إنه يعالج نفسه علشان يجون عيال. رب العالمين ما رزقه، راح تزوج وحدة أرملة وعندها أطفال علشان بس يربي أطفالها. رباهم لو أبوهم موجود ما رباهم مثل ما هذا رباهم، وهذول ما هم عياله، بس يبي يكسب فيهم أجر دام إن الله عز وجل ما رزقه بعيال، وياخذ فيهم أجر، وبالنهاية توفى. وشخص عزيز علي جدا، أسأل الله عز وجل أنه يرحمه ويآجره ويغفر له على الروح الإنسانية والشرعية اللي عنده. وفي ناس الله يرزقهم عيال لكن يكفرون بهالنعمة. هذا البنت كلثوم جاء واحد من جيرانهم لإدارة المستشفى مالت الوفيات والمواليد، وقال لهم والله بطلع شهادة وفاة حق طفلة جارنا. توفت بنتهم عمرها 7 سنوات في البيت، وإحنا نبي يعني أنا بساعدهم لأنهم جيراني وكذا. إدارة التحقيق اللي داخل في المستشفى ما يمر عليهم الكلام هذا. زين وين الأب؟ والله الأب وضعه شوية تعبان ونفسيته منهارة علشان بنته. شوف شلون يتكلم، والله وضعه وبنته هذه وعزيزة عليه وتوفت. قالوا لا مو مشكلة. قاموا اتصلوا إدارة التحقيق في رجال الأمن علشان ينتقلون إلى البيت. قال لا ما له داعي. قال شنو ما له داعي؟ لا يا حبيبي وين قاعد فوضى. وفعلا يروحون رجال الأمن للبيت يبي يكشفون على البنت، معاهم الطب الشرعي والأدلة الجنائية. ولا البنت متوفية لكن عليها آثار ضرب وسواد. تعرفون الضرب اللي يكون قديم ويصير فيه سواد في الجسم. البنت ما هي طبيعية. قالوا لا هذا نحولها الطب الشرعي. حولوها الطب الشرعي. ولا البنت يا جماعة متعرضة لتعذيب وحشي لدرجة ان اعثروا على آثار استخدام آلات في أماكن حساسة. طفلة عمرها 7 سنوات. منو ابن الكلب حشاكم اللي سوى بطفلة عمرها 7 سنوات كذي؟ امسكوا الأب. أنت أخاف ما تدري إن في أحد معذب. لا مو معقولة مستحيل والله ما أدري شنو كذا. شنو؟ تعال حبيبي. ألقوا القبض على الأب وعلى الأم. طلعت هذه ما هي أمها بعد. يبا وين أمها؟ يبا أنا منفصل عن أمها وماخذ البنت عندي. عرفوا العملية. قال لا نخضعكم اثنيناتكم. يوم فحصوا البنت ولا تعذيب، تقييد سلاسل،
حديد، حبل. ليش؟ البنت مقرعين شعرها ومشلعين شعرها، يعني شيء لا إنساني. تعال يا حبيبي اعترف، لا مني يا راحوا سألوا الجيران، سألوا كذا، ولا يقولون يبا احنا نسمع صراخ هالبنت يوميا على مدى 6 أشهر. يوم سألوا الأم قعدت تبكي وكذا، قالت لا أنا عندي بنتين، الأولى قال إنها توفت بحادث سيارة في جدة ومطلع شهادة وفاة وأنا ما شفت بنتي، وليلة الآن أنا أبكي عليها، توني أدري إن بنتي الثانية هذه توفت. يوم كشفوا لها قالوا لها يا بنت الحلال أنت والله إنك ما تدري وين الله قاطك. يبا البنت الثانية متعرضة لتعذيب، والظاهر الأولى كانت معذبة، يعني ما هي حادث سيارة ولا شيء. لا إله إلا الله. يا حلالاه تقطيعتكم والله انك تقطعه اللي يعذب طفل. الاب طبعا الاب والام هذا تعذبهم ما تخليه يموت، هذا لا هذا ما تخليه يموت، لان هذا اصلا مو انسان، يعني مو بشر اصلا. هذا لازم تقطعه وتخليه حي، ما تخليه يموت. علاوه على الثانيين، اي شخص يعتدي على الطفل في يعني كتحرش ولا قتل لا سمح الله، ولا ايذاء، ولا حتى ايذاء لفظي، لو يسب سب كذي ودك تمسكه وتلعن خيره، فما بالك لما يقتله ويعذبه ويستخدم اساليب ساديه بالطفل. بالمحاكمه اعترف الاب والله انا حاقد على الام اللي تركتني، وانا من يومها انا اعذب بناتي وزوجتي تساعدني في الموضوع. اضغطوا على الثانيه زوجته، استعلوها وقالت اي نعم والله هو دائما اللي يقول لي ادبيهم وكذا، وانا قاعد ادبهم بهالطريقه، لكن ممكن انه يعني زدت العيار شوي يعني. تمام. وعيالك الثانيين نشوفهم ما شاء الله يعني مثل يعني غزلان، ما فيهم شيء، لا تعذيب ولا شلون ما تأدبونهم بعد. اعرفوا ان ما حد ربي عيال الثاني. انتبهوا يا جماعة على عيالكم، اذا ما تراعيهم ما حد يراعيهم. خلاص اذا انت مو كفو لا تجيب عيال، انت مو كفو عيال خلاص اقلب وجهك وروح موت وحيد احسن لك، لانك اذا خذيت هالعيال ورب العالمين رزقك فيهم انت مسؤول بالدنيا وبالاخره عنهم. يا ويلك من رب العالمين. اذا الخدم لو انك تآذيهم رب العالمين ما راح يسامحك، فما بالك انك تعذب طفل لا حول له ولا قوة الا انك تراعيه انت. ماكم بالطويلة جاء الحكم في مقتل كلثوم بالقتل تعزيرا للأب، والسجن 15 سنة لزوجته الحقيرة. هذه كانت نهاية سالفتنا، وسامحوني على يعني عوار القلب أنا عارف، لكن كلكم تعلموا من هالشيء، وانصحوا أي واحد يعني تمادى في تربية عياله أو فاهم التربية غلط، لا تمد إيدك على طفل، خصوصا سالفة طراق ولا سالفة يعني انك تشوته برجلك. دير بالك ترى لو بالغلط تضربه كف ما تدري يصير فيه نزيف داخلي، ولا تبط طبلة اذنه، ولا تبط عيونه، وبعدين ما حد راح يرحمك. هذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.